got the summertime love. I work for your heart all night till the dawn. You stay when they switch up. I know you're the one. They go and they come. You like the summer breeze through the trees. You like. Hi guys, j'espère que vous allez bien وتكونوا بخير واموركم هانيه. كيف ما شفتوا في لا فيديو الاخرى هضرنا على ستيبنديوم هانغركم سكولارشيب وشرحنا لا بورس اون جينيرال، عطينا دي انفورماسيون ديال لا بورس شنو هي، جاوبنا على كاع لي كيسيون ديالكم. ودابا جينا في لا دوزيام ايبيزود باش نشرحوا كيفاش كنعمروا لابليكاسيون وشنا هما لي دوكيومون اكزاكت اللي كنحتاجو. وبيان سور هذه اهم مرحله اللي بزاف الناس حتى هي كيسولونا عليها، كتبغوا تعرفوا لي دوكيومون اللي كتحتاجوا، كتبغوا تعرفوا كيفاش غتعمروا لابليكاسيون اللي نورمالمون هي اللي كتصيفطوا فيها لو دوسيي ديالكم. نبداو باول حاجه نورمالمون ملي كتحلوا لو سيت ديال ستيبنديوم هانغركم اللي هو هذا، ها هو مافيشي لكم هنايا. من بعد كتحل لكم هاد لاباج هادي، كتلقاو هنايا بكامل لابليكانت، هنا فين كتوركوا عليها وتما فين كتعمروا لي زانفورماسيون ديالكم. ومن بعد كيوصلكم واحد لو كود بار ميل اللي نورمالمون هو اللي كتبقاو كتدخلوا به لابليكاسيون ديالكم. لو كود فريمون سي تري انتريسون، ما كيخصكمش تنساو عليه. نورمالمون هادو هما لي زانفورماسيون اللي كتدخلوا، السميه ديالكم، الايميل ديالكم، سكايب ديالكم، نيميرو التليفون، الكانتري، ذن كتوركوا على كاع هاد لي كونديسيون اللي حاطين لكم هنا و كتوركوا هنا. ومن بعد كتمشيو هنا وكيصيفطوا لكم لو كود بار ميل. وكيف ما قلت لكم هذاك لو كود هو اللي كتبقاو كتدخلوا به لابليكاسيون، ما خصكمش تنساو عليه، ديجا راه غيبقى عندكم لو ميل فيه لو كود. من بعد كتبغوا تعرفوا بيان سور لي بروغرام اللي كاينين، لي زونيفرسيتي اللي كاينين، لي برانش اللي كاينين. كتلقاو هنا فايند بروغرامز، نورمالمون هي اللي فيها كاع لي برانش، فيها كاع لي زونيفرسيتي. كتجيو هنا كتختاروا اشنو بغيتو، واش باشلر، واش ماستر، واش بي اتش دي، ولا بغيتو كاع لي بروغرام يطلعوا لكم راه سيليكت اول. ذن اكاديميك ييرز، نورمالمون الناس اللي دفعوا هذا العام دفعوا 2021 2022. بالنسبه للعام الجاي next year غتكون 2022 2023. بالنسبه للستادي مودز نورمالمون فول ديجري ستاديز ولا اكسشينج، على حساب نتوما اشنو باغيين، واش باغيين غير ان بروغرام ديشانج ديال اللي كيكون الوقت ديالو محدود، ولا بغيتو نورمالمون تجيو تقراو الباشلر ديالكم كامل ولا الماستر ديالكم كامل. هنا ستادي لانجويجز، نورمالمون هنا فين كتلقاو لي لونغ، كتختاروا لا لونغ اللي بغيتو، واش بغيتو انجليش، هنغاريان، جيرمان، فرنش اكسترا، ولا كاع بغيتو مثلا على حساب لي لونغ اللي بغيتو قد ما كتكوشيو زعما باش يطلعوا لكم لي لونغ كاع اللي بغيتو. من بعد كديروا فايند بروغرامز وكيطلعوا لكم كاع لي بروغرام. وإلا بغيتو شي بروغرام سبيسيفيك نورمالمون هنايا كتختاروا واش بغيتو ايكونوميك ولا شي حاجه ساينس، ولا على حسب القرايه ديالكم، على حسب التوجه ديالكم. من بعد كديروا فايند بروغرامز وكيطلعوا لكم كاع لي بروغرام في كاع لي يونيفرسيتي. ومن بعد كتختاروا دو زونيفرسيتي، لان كيكونوا عندكم ماشي ضروره دو زونيفرسيتي مي دو برانش على حسب اشنو بغيتو. باغ اكزومبل هنا طالع لينا مثلا هاد لا برانش هادي، باش كتبغوا تعرفوا لي زانفورماسيون عليها كديروا مور انفورميشن، كيطلعوا لكم سميت لونيفرسيتي، شحال عندكم في لي سيمستر، شنو لا لونغ لي طالبين. كتلقاو تيلمون كاع لي زانفورماسيون، كتلقاو في اللانجويج شنو طالبين في لو نيفو، واش بي 2 ولا بي 1 ولا التوفل. كتلقاو فريمون كلشي، وضروري هاد البلاصه انكم تقراوها مزيان باسكو كتعرفوا لي زانفورماسيون على لا برانش، كتعرفوا شنو طالبين في لي دوكيومون. وعاد كيكون عندكم حتى الكونتاكت ديال الكورديناتور في اليونيفرسيتي، تقدروا انكم تكونتاكتيوهم هنا كيجاوبوكم باي انفورماسيون محتاجينها. سي قريتوا لي زانفورماسيون ديال مثلا هاد لا برانش وعجباتكم ولقيتوها كرا مزيانه، كتمشيو لابلاي ناو واوتوماتيكمون كتدوز لكم لي شوا ديالكم. وكيف ما قلت لكم عندكم دو شوا هما اللي عندكم الحق فيهم. كتختاروا لو شوا الاول اللي فريمون باغيينه، هو اللي كديروا في لو شوا زعما الاول. من بعد كديروا لونيفرسيتي الثانيه كشوا ثاني.
هنا ملي كنكونوا كيف ما شرحت لكم ملي فايند بروجرامز كيفاش اننا كنسجلوا في المره الاولى باش يكون عندنا لو كود ديال لابليكاسيون. دونك عندنا لو كود، عندنا كلشي، ملي بغينا ندخلو كتجيو لهنا، وهنا في كتكتبوا لو كود اللي وصلكم بار ميل، ذن كتدخلوا لابليكاسيون تاعكم. ملي كتدخلوا لابليكاسيون بيان سور كو ما غاديش تحل لكم فحال كيف ما محلول عندي انا هنا، باسكو هنا خدامين بلابليكاسيون ديال سليمه اللي ديجا هي دافعه وهذا. دونك نتوما كتكونوا كتعمروا من الاول، كتبداو تعمروا في لي زانفورماسيون ديالكم. سليمه بيان سور راه ديجا دافعه كلشي عندها هنايا عامر. هنا كيعطيوها لي دو شوا اللي اختاريتو، كيعطيوكم لو شوا الاول اللي اختاريتو، لو شوا الثاني. هنا عندنا لي زانفورماسيون ديال البروفايل كونتاكت راه باينين، كتكون كل حاجه عندك لانفورماسيون وقدامها كتعمر اشنو مكتوب تما. هنا ما غاديش نبين لكم لي دو بارتي البروفايل وكونتاكت حيت فيهم دي انفورماسيون زعما كونفيدونسيال ديال سليمه، دونك اون بو با زعما لي بارطاجي في اون فيديو، مي راه ساهلين باش تعمروهم. دونك غندوزو نيشان الادوكيشن، اشنو قريتو من الباك حتى لاخر حاجه. بالنسبه للناس اللي غادي يدفعوا اللي عندهم الباك راه غادي يعمروا غير لابارتي ديال الباك تاعهم اللي سي فين قراو شحال من عام، امتى سالا ولا واش باقي لنا ما سالاوش. المهم هنا راه كلشي باين، كتشوفوا الحاجه وكتكتبوا قدام شنو كاين، كتشوفوا الحاجه وكتكتبوا قدام شنو كاين. سي عندكم مثلا الباك وعندكم من وراه مثلا دي يو تي ولا عندكم باشلور، ولا في كل بارتي كتعمروا حاجه. بحال مثلا سليمه هنا معمره الباك ديالها، هنا بلاصه خاصه بلي زانفورماسيون على الباك، ذن كتعاود ديروا اجوتي تاني، وكتعاود هنايا دايره انها قرات في عام، عندها عام في لافاك، من بعد مدخله لو ستي، ومن بعد مدخله الباشلور ديغري حيتاش دفعات ماستر. هنا نورمالمون في العام اللي دفعات سليمه الماستر كانت باقا كتقرا في الباشلور، داكشي علاش هنايا في ستاديوز او ستاديز ما كديرش فينيشت ولا ما كدير فاليد، راه باقا كتقرا فيها. وفحال هاد لي زانفورماسيون ما كندخلوهمش، ما كنكونوا مازال ما عارفينش، مازال ما عندناش هاد لي زانفورماسيون بالنسبه للناس اللي كيكونوا باقيين كيقراو في ديك الحاجه. هذه لا بارتي اللي خاصه بإدوكيشن. ملي كنساليو من لا بارتي ديال إدوكيشن كندخلو لا بارتي ديال لانجويجز. نورمالمون هنا في كندخلو كاع لي لونغ اللي عندنا، اللي عنده 2 لونغ 3 لونغ 4 لونغ، قد ماش عندكم ديال لي لونغ دخلوهم، حتى من الناس اللي عندهم الامازيغيه حتى هي راه كاينه زعما كشوا انكم تدخلوها، وكديروا لو نيفو ديالكم في لا لونغ، وكتعطيو موتيف مثلا واش عندكم اتيستاسيون، واش نتوما ديجا مثلا بحال الفرونسي راه نورمالمون حنا في المغرب راه كنقراو بها، مثلا تقدروا الا ما عندكمش اتيستاسيون على فرونسي ولا راه كتقول لهم راه قرايتكم زعما كامله كانت بالفرونسي وهذا. من بعد هنايا كيسولوكم باللي واش عندكم سيرتيفيكا ديال هنغاريان لانجويج، واش بغيتو نورمالمون تقراو بالهنغاريه. سي بغيتو تقراو بالهنغاريه بيان سور راه كتعمروا على انكم تقراو بالهنغاريه، سينو راه كديروا باللي راك ما بغيتوش تقراو بالهنغاريه. وملي كنساليو لا بارتي ديال لي لونغ كندوزو الورك اكسبيرينس اللي كندخلوا فيها الخدامي ولي ستاج اللي عندكم. اي خدمه خدمتو، واخا تكون بارت تايم جوب، واخا تكون خدمه ديال اون جورني 2 جور جو سي با، المهم اي خدمه عندكم كاكسبيرينس كتدخلوها، وكتدخلوا حتى لي ستاج ديالكم. باغ اكزومبل هنايا كتدخلوا السميه ديال الكامباني، وكتدخلوا من تايب اوف بزنس ولا السيكتور ديال هذيك الكامباني، وكديروا فروم من امتى حتى لاين. وهنايا في الاوكيبيشن اور بوزيشن كتدخلوا شنو كنتو، واش شنو لو بوست اللي كنتو فيه ديك الخدمه، ولا شنو هو لو بوست اللي كنتو في داك لو ستاج. ذن هنايا كتبقاو كتهضروا مزيان على داك لو بوست ولا على داك لو ستاج، ولا اي حاجه كتشرحوا فيها شنو تعلمتوا، شنو استفدتوا، شنو سكيلز اللي خديتوا، كتبينوا ليهم، كتعطيو لا فالور لديك الحاجه اللي نتوما مدوزين كاكسبيرينس. كتدخلوا كاع كيف ما قلت لكم كاع لي ستاج، كاع الخدامي اللي عندكم راه كتبقاو كديروا اد ماش وصلتوا. من بعد ملي كتساليو من هاد لا بارتي ديال work experience
هنا كندوزو الاكتيفيتيز اند هوبيز، وهنايا كتدخلوا كاع لي زاكتيفيتي اللي عندكم، مثلا دي كلوب، دي اسوسياسيون، كنتو فولونتير في شي حاجه، المهم اي حاجه هنايا كتدخلوها، كديروا النيم ديال الاورغانيزيشن، وكديروا شنو كنتو نورمالمون، شنو لاكتيفيتي ديالكم في هذاك الاورغانيزاسيون، وكديروا من امتى حتى لامتى، وكيف ما حتى هي كتبقاو انكم تزيدوا قد ماش بغيتو وشحال عندكم ديال لي زيكسبيريونس. وكل ما زدتوا بزاف ديال لي زيكسبيريونس، كل ما زدتوا بزاف ديال لي زاكتيفيتي، كل ما بيان سور لو دوسي ديالكم كيكون رونفورسي على الناس الاخرين، وكيكون تري انتريسون زعما باش انهم تكونوا ان كانديدا اللي يقدروا انهم يقبلوه. نساليو من هاد لا بارتي كنمشيو للموتيفيشن ليتر اللي حتى هي I'm sorry ما غاديش نبينوها لكم، مي غادي نهضر عليها. نورمالمون كيكونوا دي كيسيون عندكم في لابليكاسيون اللي كتجاوبوا عليهم، لان كيخصها فريمون تكون مرتبه مزيان، وماشي الموتيفيشن ليتر اللي كنعرفوا ديال كوبي كولي ولا غير نعمر باش ما عطى الله، نو با دو تو. كيخصكم تيلمون تعمروها مزيان، تهضروا على راسكم، تعطيو دي انفورماسيون على راسكم، تفالوريزيو راسكم. علاش غتخليو لا هونغري انها تقبلكم؟ علاش غادي تخليوهم انهم يقتنعوا بكم كان كانديدا اللي غيجيو يقرا عندهم في بلادهم؟ دونك خصكم تهضروا فيها مزيان على راسكم، تهضروا على لي زيكسبيريونس ديالكم، وشنو غادي تزيدوا لا هونغري، واش نتوما كابابل انكم تجيو تقراو في بلاد اخرى بوحديتكم او نو. المهم كيكونوا لي كيسيون بيان سور في لابليكاسيون، وكتحاولوا تجاوبوا عليهم في الموتيفيشن ليتر، وعطيوها وقت ماشي غير زعما تعمروها باش ما عطى الله وصافي. ملي كتساليو من الموتيفيشن ليتر، هنا الفيزا ما غاديش تطلع لكم باسكو لابليكاسيون تاعكم كتكون يلاه دفعتوها. نورمالمون ما كتطلع حتى وكان كتاخذوا الفيزا ديالكم، وهذا عاد كتولي كتطلع عندكم في لابليكاسيون باش تدخلوا لي انفورماسيون ديال الفيزا ديالكم. من بعد كنجيو الاذر، هنا تيسولوكم وتيقولوا لكم واش بغيتوا الا ما تقبلتوش في لابورس انكم تجيو تقراو بفلوسكم، يعني الا ما تقبلتوش من بعد في لابورس انكم تجيو تخلصوا وتجيو تقراو بفلوسكم. سي بغيتوا انكم طونطيو لا شانس ديال لابورس او ميم طون نتوما ديروا انه ان بلان لي تيلمون بغيتوا تجيو، وحتى لا ما تقبلتوش في لابورس بغيتوا تخلصوا الفلوس كتقولوها لهم. سينو الا ما بغيتوش راه كتقولوا لهم كو الا ما تقبلتش في لابورس ما تعتبروش لابليكاسيون تاعي، انا راه ما غاديش نجي. ملي كنساليو من هنا كندوزو للتشيك ليست، هي اللي نورمالمون حتى هي مهمه بزاف، بارتي مهمه بزاف بحال الموتيفيشن ليتر. نورمالمون هنا فين كندخلوا لي دوكيومون ديالنا، هنا فين كندخلوا لاتيستاسيون ديال لا لونغ على حساب لي برونش دفعتو ليهم ولا على حساب لو بروغرام اللي دفعتو ليهم. باغ اكزومبل الا طالبين بي 2 كيخصكم تدخلوا اتيستاسيون ديال بي 2، الا كنتو دافعين اليونيفرسيتي اللي طالبين الطفل خصكم تدخلوا الطفل. المهم على حساب لي بروغرام اللي دافعين ليهم شنو طالبين، هنا فين كتدخلوا لاتيستاسيون دو لونغ ديالكم. من بعد هنايا كتدخلوا لي ريلفي دو نوت ديالكم من الباك حتى فين وصلتوا، واش عندكم حتى الماستر ولا عندكم حتى الباشلر. المهم كاع لي ريلفي دو نوت ديالكم. باغ اكزومبل الا كنتو كتقراو في الباك ودفعتو بالباك وانتم باقيين كتقراو، كتدفعوا الريلفي دو نوت ديال السيمستر الاولى، ديال السيمستر الثانيه كديروا ليهم باللي راه غادي تعطيو ليهم من بعد فاش غتاخذوا الباك تاعكم. نورمالمون هنايا في ميديكال سيرتيفيكيت كتلقاوها كل عام تيحطوها في لو جروب فيسبوك ستيبنديوم هانغاري كوم سكولارشيب موروكو. غادي تلقاوها في لو مومون اللي غادي يكون بدا الدفع، وهذا غتلقاو حطوها لكم في لو جروب. كتامبريميوها، كتمشيو لعند الطبيب، نورمالمون كيخرج لكم التحاليل اللي كيخصكم كدوزوهم، بعد كترجعوا للطبيب كيشوف لي زاناليز و كيكاشي لكم بلي راه ما عندكم حتى شي مرض ولا حتى شي حاجه. بيان سور هنا كيبغيو يتاكدوا واش انت ما عندك حتى شي مرض باش تجي تقرا عندهم. من بعد الباسبور اللي تا هو شي حاجه مهمه، كتسكانيوه وكتدخلوه هنايا كدوكيومون. وهنا على حساب نتوما اشنو عندكم. الا كنتو دافعين مثلا تجيو تقراو هنا باشلر، دونك هنا خصكم تدخلوا الباك ديالكم. سي كنتو هنا دافعين ماستر، دونك هنا خصكم تدخلوا الباشلر ديالكم. وإلا كنتو دافعين بي اتش دي راه غيكون هنا طالع لكم خصكم تدخلوا الماستر ديالكم. نساوش واحد الحاجه، بلي كاع لي دوكيومون اللي كيخصنا نحطوهم كيخصهم يكونوا بلا لونغ اوريجينال. بيان سور حنايا في المغرب راه كاع لي دوكيومون لي ديبلوم ولي ريليفي دو نوت كيكونوا اون فرونسي، وكيخصنا ضروري نترجموهم عند المترجم محلف، ونحطوا كل دوكيومون حطينا لوريجينال ديالو نحطوا حتى الترجمه ديالو.
ملي كتساليو من تشيك ليست نورمالمون كدوزو لا بارتي ديال دوكيومنت اللي كتدخلوا فيها كاع لي دوكيومون ديالكم اللي دخلتو هنايا في تشيك ليست زائد ليتر دو موتيفاسيون زائد كاع لي زاتيستاسيون اللي كي ابروفيو الورك اكسبيرينس ديالكم واكتيفيتيز اند هوبيز يعني كاع لي ستاج ديالكم كيخصكم دوزو اللي دخلوا ليهم لي زاتيستاسيون ديالكم الخدامين اللي خدمتو حتى هما خصو يكون عندكم عليهم دي زاتيستاسيون وحتى لي زاكتيفيتي وداكشي اللي كنتو في لي كلوب ولا دي زورغانيزاسيون حتى هما خصكم تدخلوا دي زاتيستاسيون باش يعرفوكم بلي راه ما كتكذبوش وبلي راه غير بغيتو تجيو تعمروا ديك الورك اكسبيرينس باش ما عطا الله مي عندكم دي زيبروف انكم كنتو نورمالمون مدوزين داكشي بصح وكتقادو سي في ديالكم ان انجليش اوف كورس و ليتر دو موتيفاسيون كيف ما كتدخلوا هنايا كتكتبوها عندكم هنا نورمالمون دايرين لكم بلاصه فين كتكتبوها مي في الدوكيومنتس كتشدوها كتكتبوها بيان سور في وورد وكترجعوها بي دي اف وكتدخلوها في البلاصه ديال الدوكيومنتس. هنا كنكونوا سالينا من لابليكاسيون ما كتبانش راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه راه شفتوا دابا راه شي حاجه اللي سهله غير نورمالمون نعطيوها وقت ونعمروها بشويه باش تكون باش ما نجيوش ونعمروها زعما باش ما عطا الله ونصيفطوها مي فريمون نعرفوا باش غنعمروها وملي كنساليو كنسابميتيو لابليكاسيون تاعنا ملي كنكونوا سور زعما صافي تاكدنا بلي كلشي هو هذاك كنسابميتيو لابليكاسيون تاعنا ومن بعد كنصيفطوا ان ايميل اللي كيكونوا فيه لي دوكيومون المهمين ديالنا اللي كيكونوا في التشيك ليست زائد ليتر دو موتيفاسيون اللي كان او سي في تاعنا لابليكاسيون تيليشارجيوها على شكل بي دي اف وكنصيفطوه الايميل من ورا ما كنسابميتيو لابليكاسيون. الايميل كتلقاوه ديما كيحطوه لكم في هذا لو سيت ديال ما بورس نورمالمون كتلقاو هنايا لو بروغرام ديال لا هونغري وهنايا في لو بروغرام كتلقاو عاطينكم لي زانفورماسيون ميل نورمالمون اللي كنصيفطوا لي زيميل اللي كنصيفطوا فيهم لابليكاسيون تاعنا ملي كنرجعوها بي دي اف مع لي دوكيومون ديالنا هما هادو بحال هاد العام كانوا عازلين لاني بريباراتوار عندهم ايميل تاعهم بوحدهم الباشلور عندهم ديالهم بوحدهم الماستر عندهم بوحدهم بي اتش دي عندهم بوحدهم مي بيان سور ماشي هادو لي زيميل اللي يقدروا يبقاو العام الجاي دونك خصكم تردوا البال لو بروغرام هنا اللي كيحطوا فيه كاع لي زانفورماسيون غتلقاو لي زيميل حاطينهم لكم ملي كتسابميتيو لابليكاسيون ديالكم وكتصيفطوا الايميل بقاو ديما تردوا البال هنا في لو سيت ديال ستيبنديوم هانغاريكم الانبوكس نورمالمون هنا فين كيوصلوكم لي زيميل اون فوا كتسابميتيو لابليكاسيون تاعكم كيصيفطوا لكم هاد الايميل هذا نورمالمون كان ديدلاين لو 15 جونفي صيفطنا لابليكاسيون في لو 15 جونفي دونك صيفطوا لينا ان ايميل اللي كيقولنا فيه بلي راه لابليكاسيون ديالكم دونك راه تسابميتات وهذا من بعد راه كيبقاو يكونتاكتيوكم بلي زيميل كيقولوا لكم امتى عندكم لي انترفيو المهم اي انفورماسيون راه كيصيفطوها لكم هنا دونك فريمون ردوا البال الانبوكس هنايا عندكم في لو سيت ou en même temps في الايميل à chaque fois كيصيفطوا لكم ان ايميل في الايميل تاعكم راه كيصيفطوا لكم حتى هنا دونك تشيكيو هنا وتشيكيو حتى الايميل ديالكم وهنا كنكونوا سالينا لابليكاسيون ديالنا سابميتيناها وكندعيو الله سبحانه وتعالى اننا نتقبلوا ونخليكم ان شاء الله ليبيزود جايه اللي غادي نشرحوا فيها كيفاش غادي لا بروسيدور اللي كيف ما قلنا قبل دو ا زد كيفاش من نهار كتصيفطوا له الدوسي ديالكم حتى نهار الفيزا اللي حتى هي مهمه بزاف وغادي نهضروا فيها على لي انترفيو ونعطيكم دي كونساي من عندنا بيرسونيل كيفاش دوزنا لي انترفيو ديالنا وشنو لي كيسيون اللي كتقدروا تحطوا في لي انترفيو وغادي نخليكم حتى النيكست ايبيزود.